Allah akbar.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومحمد وسلم وبارك أمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوفي نعمه ويكفي مديله. يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي ولك الكريم وعدم سلطانك. ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعل للمتقين إماما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات سميع قريب مجيب دعوات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وجينة في العقل وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت.
وزف من النار والأخفى إن لسان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار.